يا صباح الخير. في تكملة للسلوك اللي احنا المفروض نكتسبه من القرآن ومن قصة سيدنا موسى. وقفنا عند بتولى إلى الظل وقال ربي إني لما أنزلت إلي من خير فقير. دعا ربه بأدب، فربنا سبحانه وتعالى بقى يبعت الفرج، يبعت فضله سبحانه وتعالى، فيقول فجاءته إحداهما تمشي على استحياء قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا. يا الله، فضل ربنا. تيجي البنت اللي أعجبت بسيدنا موسى، نشوف بقى القرآن يعلمنا إزاي البنت لما تعجب بسيدنا موسى إيه السلاح اللي ممكن تستخدمه، السلاح الأنثوي الأعظم اللي تميل بيه قلب الراجل. جاءته على استحياء، الحياء هو السلاح الأعظم والأقوى اللي ممكن تستخدمه الست علشان تجذب بيه قلب أي راجل. لا اللبس ولا الميك اب ولا الستايل ولا البراندات، هو ده السلاح الأقوى عند الست. الناس بقى اللي عايزين يفهموا بجد، البنات اللي عايزة تفهم بجد ازاي تستميلي قلب راجل محترم بالحياء. فجاءته إحداهما تمشي على استحياء. أولا يعلمنا إن البنت لازم يبقى عندها حياء، وهو ده سلاحها الأقوى. رقم 2 يعلمك إن أنت إزاي ترد الجميل. حد عمل فيك جميل فجت عشان ترد له الجميل، فقالت له إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا. فيحكي لنا القرآن إن الناس عايزين ترد الجميل للراجل اللي عامل معروف، وده سلوك لازم كلنا نعرفه. فلما جاءه وقص عليه القصص قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين. هنا بقى درس مهم جدا. أول حاجة إن الراجل راح لما جاءه وقص عليه القصص، يبقى أول درس نتعلمه إن إحنا لازم نسمع. الناس اللي بنشوفها لازم نسمع. فلما سمع وفهم قال له إيه؟ نجوت من القوم الظالمين. طمنه بقى، لأن إحنا لو نفتكر كان خرج من المدينة خائفا يترقب. هو خرج من عندهم من بلدهم من قريته خائف يترقب. فلما الراجل عرف اللي عمله مع بناته وبعد جابه فقصة، عايز يعرف قصته طبعا الأول، وكمان البنات تسمع القصة. فلما قص عليه القصص قال إيه؟ نجوت من القوم الظالمين. طمنوا بقى، طمنوا وطبطب عليه. ونشوف بقى سلوك البنت المحترمة المؤدبة اللي أعجبت بسيدنا موسى. تعبر عن إعجابها إزاي ليه ولأبوها. فتقول له يا أبت استأجره إن خير من استأجرت القوي الأمين. أولا عبرت عن مشاعرها، وده مش عيب، بس بطريقة محترمة لطيفة. ثانيا ادتنا درس مهم جدا في معايير الاختيار. ازاي تختار؟ ان خير من استأجرت القوي اللي يعتمد عليه، الامين اللي يحافظ علينا، مش ابو عربيه حلو، ولا مش ابو قصه شعر جميل، ولا مش اللبس الستايل اطلاقا. ده معيار الاختيار الصح. البنت اللي عايزه تختار صح ان خير من استأجرت القوي الامين. يا جماعه الايتين فيهم كميه سلوك المفروض كلنا نحتذي بيهم ما شاء الله. فالاب يطلع اب عاقل، مش بنته بقى جت عبرت له ان هي معجبه بحد فيقول لها يا بنتي ده من قريه غير قريتنا، ده احنا ما نعرفش عنه حاجه، بعدين ده معهوش ولا مليم، ده جاي على الله حكايته. يعني هنجيب لك شبكه منين، ويعمل لك فرح منين، ويعمل لك البوفيه منين؟ اطلاقا. الاب اللي بيفهم، الاب المحترم، الاب اللي عايز يحافظ على بناته، فهم بنته عايزه ايه. فيقول له ايه؟ وقال اني اريد ان انكحك احدى ابنتي هاتين على ان تأجرني 8 حجج. شوفوا بقى، عرض عليه عرض انا هجوزك، وما قالوش اني واحده، رغم ان سيدنا موسى عرف، لان البنت اللي بتتكلم والبنت اللي راحت له هي اللي واضح انها معجبه بيه. ولكن القصه، شوفي ستر ربنا سبحانه وتعالى، شوفوا ستر ربنا سبحانه وتعالى حتى في القصه.
ما قالش انهي واحده، والاب ما قالش انهي واحده، عشان ما يجرحش حد فيهم، ما يجيبش سيره حد ان هي معجبه بيه. ولكن الموضوع معروف، ما هي البنت اللي اتكلمت والبنت اللي راحت له هي دي المميله ليه. فشوفوا قد ايه الحياء والاحترام والادب والاخلاق، رغم ان احنا بنعمل كل حاجه اهو، نعبر عن اللي احنا عايزينه وبنختار اللي احنا عايزينه، وكمان الاب بيعبر، بس كل دوت بادب وحياء واخلاق القران والاحترام. وكمان الراجل، ان تاجرني 8 حجج فان اتممت 10 فمن عندك. كمان لما حب يتفق معاه كان واضح، وده واحد من اهم السلوكيات اللي المفروض نتبعها، ان احنا لما نتكلم مع حد او نتفق مع حد على شغل او على اي حاجه لازم نبقى واضحين. مش يلا احنا دلوقتي بس يوافق وبعد كده نبقى نقول له لا احنا ما كناش اتفقين على كده. انا باخد واحد يشتغل عندي وانا بقول له انت هتعمل كذا، بس لما يجي اقول له لا انت بس الوظيفه دي ما دي جنب دي، ما انت المفروض بدل انت قاعد في المكتب سوق العربيه كمان، ما ينفعش. لازم لما نتفق مع حد نبقى واضحين، وما يكونش ان احنا ناويين نضحك عليه ونستغله اكتر او نشغله اكتر بنفس الراتب، ده كلام غلط. فيعلمنا القرآن لازم تبقى واضح. تأجرني 8 حجج إن أتممت 10 فمن عندك، لو كملتهم 10 يبقى كتر خيرك. واضحين. فكمان سيدنا موسى يرد عليه ويقول له قال ذلك بيني وبينك إن أيما الأجلين قضيت فلا عدوان علي. يعني دوت خلاص اتفاق بيني وبينك، خلاص أوكي هنقعد مع بعض. والله كملت 8 أوكي، كملتهم 10 أوكي، فايام الاجلين قضيت فلا عدوان علي، انا كده ولا كده هقعد معاك. اقل حاجه الثمانيه اللي احنا اتفقنا عليهم، اذا قدرت اكملهم 10 خير وبركه، ما قدرتش يبقى خلاص. يبقى الاثنين كانوا واضحين والاتفاق كان واضح. الحقيقه يا جماعه ان الصوره فيها كميه سلوك يجب ان كلنا نحتذي بيه ونعلمه لنفسنا ولولادنا. ربنا يا رب يعني يتقبل منكم ويعلمنا كل الخير ويرزقكم كل الخير يا رب انتوا وولادكم. صباح الفل.